الحمد لله. السلام يا ابو علي، تعالى يا بيه، تعالى يا بيه، استلم حاجتك وعلمنا تاني. يلا. طب ما انا مش فاكر. يعني اشتريت لك اكل لان البيه سايب لي الحمام بتاعه من غير اكل. بص بقى علي معانا، فاحنا قلبنا جامد وبنطير دلوقتي. ده اسمه طوفان. انجليزي علي ولا استرالي؟ انجليزي. راح فين؟ مش شايفه اهو. ايه ده؟ صقر. تمام. ده صقر. ده طوفان؟ لا، والصقر بيجري وراه. يا لهوي، الصقر بيجري ورا طوفان. يا لهوي. لا، جري منه صح؟ لا والله، الواحد اهو نازل وراه. انت شايف حاجة؟ اهو طوفان، اهو طوفان، واهو الصقر. ما مش هيطلع من هنا. اهو فوق. اهو يا مان، كل شوية بيطلع كده. علي، ده كده انا قلت عليه امبارح شقله باظ. ده ايه؟ شقله باظ. ده شقله باظ؟ لونه ايه؟ ابيض. ابيض يعني بيقولوا ابيض عادي يعني، صح؟ طب وده؟ ده انا قلت عليه امبارح كشك اسود فابيض. كشك عنبري. عنبري. ده طلع عنبري يا جماعه، مش اسود فابيض، عشان ما نبقاش ما نضحكش الناس علينا. سو قمر ان شاء الله. اللي تحت ده ايه؟ كشك بنيدي. بنيدي؟ اشمعنى ده بنيدي بقى واللي فوق اللي ان شاء الله باظ ابيض؟ عنبري. طوفان رجع اهو. مين فيهم طوفان بقى؟ مين فيهم طوفان؟ اللي بيعمل اوه ده؟ التاني بيحاول يخش القفص. افتح لي بقى، افتح. خش. بص، دي احلى لقطة بقى في اي تربية حمام، ان انت تحسسه بالحرية التامة دي. اشباح الزواج. رجع اهو. بصوا يا جماعه بقى، في حاجه انا ما كنتش واخد بالي منها وعلي اللي وراني. بصوا الزغلول ده، بصوا في وشه فيه ايه. انا مش عارف ايه ده، لو حد عارف بقى يقول لنا. يعني حاجه صعبه قوي. برضو كل هوايه وليها بلاويها. رجع ولا مرجعش؟ كان رجع بس معرفش ينزل. ده اسمه ايه بقى التاني ده؟ قصدك اسمه اللي انا مسميه ولا نوعه؟ لا، اسمه اللي انت مسميه. مكسوم من اسمه. اسمه ايه؟ طوفانة؟ طوفانة وطوفانة. طوفانة وطوفانة هو ذكر. تمام ولا في حاجه كانت عيانه؟ سايبيني انا واحد راقد فوق مش عارفين نجيبه، والتاني طاير اهو فوقي. يلا، باي باي باي.